يوديك. ايه اللي يوديني فيه ايه؟ ما شفتش الاعلان الاولاني بتاع كوبا؟ مش موجود فيه. مش موجود فيه. كله جيت. مش موجود فيه يعني. ايه ليه مش موجود فيه؟ عندك مشاكل مع الانتاج؟ ما عنديش اي مشاكل. عندك مشاكل مع الانتاج؟ ما عنديش اي مشاكل مع الانتاج. ايه نوع البريك اللي انت بتطلبه؟ باجي في سمك وباجي في فراخ مشويه. ما ده غالي ده. ده يخليني مش موجود في الاعلان الاولاني. بس انا سمعت انت موجود في التاني وكوبرا اهو بقى هو. انت عندك مشاكل مع كوبرا؟ ينفع؟ يا حبيبي. انا انت اخويا الكبير. ليك الناس كلها تقول لي انت طالع كومبارس في المسلسل ليه؟ ما شفتش الاعلان الاولاني؟ مال ماله؟ انا ايه؟ انت في ايه؟ وانا مش في المسلسل؟ في المسلسل اه بس ده الاولاني بس في اعلان تاني. ايوه انا سمعت انت بس صدر في التاني. لا مش طالع فيه برضه. مش طالع فيه؟ لا مش طالع فيه. اتكلم بجد ولا انت عندك مشاكل مع الانتاج؟ لا لا عشان كل علاقتي مع الانتاج كويس. امال ايه الموضوع؟ بس الاكل. ايه الاكل؟ انا بتعامل مع يعني انا باجي في طواجن معاهم. طواجن ده انت طالب سوشي امبارح. ده يخليني مش موجود في الاعلانين. طب تضحك لي ايوه عشان طالع ايه؟ انت مش طلبت سوشي امبارح؟ طب ماشي مش الاعلانين. طب واللي انت عارف السوشي ده عباره عن ايه اصلا؟ انت كلمه ده؟ امال تطلب سوشي ليه؟ ما هو انا حسيت ان انا عايز اعمل كده. ده اكل ده. طب والكوبري والكوبري طيب؟ الكوبري بقى مع عمور. انت مش طالع الكوبري؟ اه انت طالع؟ اطلع الكوبري. ده ايه ده بقى؟ انا باكل فول باكل شويه كوشه لكن ما عنديش مشاكل معاه لما انت بتطلب سوشي واكل ني. ايه في ايه ده انت كزبره؟ ده يخليك مش موجود. اه فاهم. ايه ده بقى في البريك؟ ها صلح وصلح علاقتك بقى بالانتاج. لازم اعمل كده. بس كده وان شاء الله في اعلان تالت. تسال كوبرا كده على التالت. مش فيه برضه. مش موجود في التالت. شوف ماشي.